تيجي اللي معاكي أعلام؟ تعالي هنا قدام. أي حد تاني معاه أعلام هات أعلامك وتعالى قدام. أنا بحب قوي الأعلام، بصدق قوي إنه في حاجة اسمها تسبيح وعبادة بالأعلام والرقص. في محضر ربنا في حرية، ولو دقت الحرية دي تبقى عايز ترقص في محضره، تبقى عايز ترفع أعلامك. تعالوا نكمل نسبح، نقوله كده: لك كل المجد، ملائكة تعلن مستحق، واحنا معاها يا رب بنعلن انك مستحق. لك كل المجد يا يسوع، لك كل القدرة والسلطان، لك كل الأرض والسماء، لك تعطي مجدا، لك كل المجد يا يسوع، لك كل القدرة والسلطان، لك
واحنا مكملين نصلي، تعالوا نقول له الكلمات اللي جايه دي. احنا مش هنوقف، هنقول مدلي ترنيم كتير ورا بعض. تعالوا نعلن كده انه ليس اسم اخر قد اعطي بين الناس به ينبغي ان نخلص. في العالم اللي احنا عايشين فيه وفي بلدنا بالذات في اسامي كتير وفي آلهة كتير، لكن احنا عارفين ان احنا بنعبد الاله الحي الواحد المخلص يسوع وحده وليس سواه. ولأننا شعبه تعالى نعلن الكلام ده بصوت عالي. تعالوا نعلن الكلام ده في الكنيسة وفي الأرض دي وفي الأمة دي وسط الشعب ده، إنه ليس اسم آخر قد أعطي بين الناس به ينبغي أن نخلص. نصلي إن الحق ده يدخل جوانا ويغير حياتنا، وكمان يوصل للأمة والشعب ويغير حياتهم، يعرفوا إنه يسوع هو الإله. تعالوا نقول ده بصوت عالي، خلي أصواتنا تطلع للسماء وتغير الأجواء في اسم يسوع. ليس اسم آخر قد أعطي بين الناس به ينبغي أن نخلص. ليس اسم آخر
سؤل قلبي الوحيد. ارفع صوتك، علي صوتك وقول له انت سؤل قلبي. احنا عايزين نسمعكم، قولوا له اكذبني بقرب قلبك. علوا صوتكم من غير مايكات. ارفع ايدك وقولها له لو من قلبك. قول له
حبك. واحنا مكملين في العبادة هيعدي العطا. حط العطا واعبده بعطاك وكمل اطلبه من كل قلبك. قول له يا رب انت سؤل قلبي الوحيد، بلف وادور وبزوغ وبروح وبرجع، بس عارف ان اللي انا دقته هنا مش لاقيه في اي حتة تانية، وانا مصر ان انا عايزه، انا متمسك بيه. قول يا رب انا بحبك، اخبرني بحبك يا رب عشان اصدقك واصدق كل كلمة بتقولها. صدق انك بتحبني كده زي ما انا، بوحشتي، بكل عيوبي، بغلطاتي، بخطيتي. انت قابلني زي ما انا. يا رب انا ممتن ليك، ممتن ليك. البركة، القدرة، المجد والسلطان ليسوع المسيح. تعالوا نهتف واحنا بنسبح ونختم فترتنا. البركة والقدرة
قريب كان ربنا بيكلمنا قوي عن ثقافة السماء، وان اهم حاجة في ثقافة السماء هي ان احنا نكون بنحب وان احنا يبقى عندنا محبة. عارفين الوصية الأولى والعظمى؟ حد عارفها؟ رفع الايدي. اوكي. هي ان احنا نحب ربنا من كل قلبنا ومن كل قدرتنا ومن كل فكرنا. فتعالوا كلنا نقوم نقف من فضلكم. تعالوا دلوقتي نرفع ايدينا. تعالوا نرفع ايدينا كأننا نستقبل محبته، وان احنا نصلي ان ربنا يجي يملانا بمحبته، وان ربنا يكون بيرشدنا ويفتح عينينا وقلوبنا ويفتح ذهننا وافكارنا وقلوبنا ويدينا نعمة ان نكون بنحبه بكل حاجة عندنا، وان المحبة دي تكون بتيجي علينا وبتغمر الناس اللي حوالينا، ان ربنا يكون بيملانا بروحه ونفسه، ان نكون احنا على شبه صورته اكتر واكتر، نكون بنعكس مجده وكرامته، نكون بنرحب بملكوته اكتر واكتر في الارض. يا رب احنا بنشكرك يا رب على محبتك يا رب. احنا بنيجي يا رب دلوقتي يا رب مصدقين يا رب ان انت عايز تقبلنا يا رب، وان انت بتحبنا قوي يا رب، وان انت جاي يا رب بمحبتك يا رب جوانا يا رب تغمرنا دلوقتي يا رب، ان انت جاي يا رب لعائلاتنا يا رب، لكل عائله مكسوره يا رب، لكل يا رب مدارس وجامعات يا رب يا رب فيها يا رب وجع يا رب، ان من خلالنا يا رب محبتك تكون يا رب تستعلن يا رب لكل العالم يا رب، لكل مصر يا رب، كل حته بنروحها يا رب الناس يقابلوا يسوع يا رب، يلاقوا يا رب يا رب ان عينينا تكون زي يسوع يا رب، عينينا تكون مليانه محبه يا رب. فبنصلي تدينا نعمه ان نحب يا رب. احنا بنرحب بيك يا رب، بنرحب بيك يا رب، انت تيجي يا رب تشفي يا رب بمحبتك يا رب كل اوجاع يا رب، كل حزن يا رب. احنا بنيجي يا رب دلوقتي ويا رب نغفر لاي حد وجعنا يا رب، وزي نفتح صفحه جديده ان نكون بنحب اكتر يا رب زي ما انت حبيتنا يا رب. تعالوا ان احنا زي نبارك الناس اللي وجعنا، وان نصدق ان ربنا عايز يشفيهم، وان ربنا يشفينا احنا ويشيل كل وجع ويبدل الوجع اللي عندنا بمحبته هو. فان كل حاجه في حياتنا تكون بتظهر مجده وتكون بتظهر جماله ومحبته يا رب. احنا بنرحب بمجدك يا رب، وبنرحب بملكوتك يا رب في حياتنا، في اجتماعنا يا في عائلاتنا يا رب، وفي كل حته بنروحها. احنا بنرحب بيك وبنرحب بمحبتك يا رب. افتح يا رب ابواب جديده يا رب، افتح لنا جوه قلوبنا يا رب، وسعنا ان احنا نكون بنحب اكتر يا رب، وبنشوف ملكوتك ومجدك، ونشوف يا رب وشك مليان بمحبه وعايز يقابلنا يا رب. احنا بنشكرك. امين. اتفضلوا اقعدوا. صح؟ مساء الخير، اهلا بيكم في اجتماع الشباب. بقول نفس الحاجه زي اول مره عشان لو حد فاته السلام في الاول. ممكن قبل ما نكمل سلم على جنبك وتاكد ان انت عارف اسمه. لو عارف اسمه يعني شوف حد ما تعرفوش وسلم عليه ورحب بيه واعرف اسمه. عايزين كل الناس النهارده حد يسلم عليهم، فتاكد ان انت سلمت على حد. لو شايف ان في حد ما حدش سلم عليه سلم عليه، قول له اهلا بيك، اتعرف عليه. ممكن اي حد اول مره يجي يوم يقف، عايزين نرحب بيكم ترحيب خاص. اي حد اول مره اهلا بيكم، مبسوطين قوي ان انتم معانا، منورينا، والبيت ده بيتكم. وممكن تقعدوا خلاص. وبعد الاجتماع هيكون في كشك بره، كشك خشب. في ناس بتبقى واقفه وبتحب ترحب بيكم كده، تعرف اساميكم، فمن فضلكم قابلونا بره. دلوقتي اقول الاعلانات. طيب الاعلان الاول، بصراحه انا ما لحقتش اقرا الاعلانات فهنقراهم مع بعض. اوكي. هل حقا نحتاج الى الله؟ دي ندوه يوم الثلاث يوم 21/2 الساعه 6 في الكنيسه. اوعى تيجي لوحدك وجيب اصحابك واحضروا الندوه. شكرا. مدرسة الكرازة للشباب، في مدرستين. المدرسة الأولى من 16 ل 18 فبراير، والمدرسة الثانية من 2 ل 4 مارس. شجعكم قوي. كلنا بنبقى عندنا مشكلة في موضوع الكرازة ومش عارفين نقول ايه وبنخاف وانا مش قادر اتكلم وكده. المدرسة دي هتبقى حاجة حلوة قوي ان انت تتعلم ازاي تكلم ناس عن ربنا، ازاي بحاجات بسيطة قوي ان انت توصل للناس في الشارع، في المترو. فشجعكم قوي تروحوا المدرسة دي.
لا ثانيه، الاستماره مع فريق الكرازه. لو اي حد ما لقاش حد من فريق الكرازه، مش عارفه لو هم موجودين، في اي حد من فريق الكرازه هنا؟ اوكي خلاص، يبقى بيير هيبقى موجود. لو اي حد عايز يكتب اسمه في المدرسه دي، بيير هيكون واقف هنا قدام. الاعلان اللي بعده، الاعلان ده اعتقد كلنا حفظناه. مين شاف الاعلان ده قبل كده؟ ايوه شكرا. اوكي، الاعلان ده Knowing Our Bible KOB، مدرسه هتكون كل يوم سبت من 6 ل 9، وهتبدا من السبت 18 فبراير. المدرسه دي فيها ايه؟ فيها ان احنا بنتعلم ان احنا نتعمق في الكتاب، ان احنا ندرس الكتاب. المره دي هيبقى المدرسه بتركز على العهد القديم، واشجعكم قوي، فرصه حلوه قوي ان احنا نفهم اكتر. كتير بيبقى عندنا اسئله، هيكون فرصه يبقى في ناس قدنا واكبر مننا بتساعدنا ان احنا نفهم البايبل اكتر. اخر اعلان، بس ما فيش اعلان مكتوب، في ندوه يوم الثلاث الجاي اللي هو 14 فبراير، يوم الفالنتين، الساعه 6 هتبقى في الكنيسه هنا. الندوه دي، ركزتوا انتوا في الفالنتين وما سمعتوش باقي الاعلان. الندوه دي فيها دكتور ماهر صمويل ووسيم صبري، والندوه دي العنوان بتاعها هل يوجد معنى، والعنوان بعدها بيقول مشكله معنى الحياه ما بين المسيحيه والالحاد. واعتقد دي تبقى حاجه مفيده قوي لاي حد عنده اسئله مننا، او اي حد من اصحابنا مش مقتنع ان في ربنا ومش مقتنع ان في معنى للحياه. فرصه حلوه قوي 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 تعزم حد يجي ويسمع. دكتور ماهر ووسيم هيساعدونا قوي قوي ان احنا نفهم، وهتكون حاجه يعني فيها تشالنج، فشجعكم قوي تيجوا وتجيبوا اصحابكم. اخر حاجه، في مايكين بقى النهارده، يا ترى ليه؟ عندنا واعظ مخصوص قوي النهارده، واعظ اجنبي، فعشان كده في مايك تاني عشان الترجمه. متحمسه قوي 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 ان احنا نسمع الوعظ ده ونسمع اللي ربنا عايز يقوله لينا. فعشان نعرف اكتر مين الواعظ ده هنشوف فيديو، وبعدين نسمع الوعظه من كريس، وهادي هيترجم له. I think I first realized that I wanted to do something in missions and make a difference when I saw other people believing that I could do something. From youth pastors to mission leaders, they saw something in me that I didn't see in myself. And as they encouraged me and championed me to take some of those small steps, it gave me the courage that, oh, I can do this, I can make a difference. Shortly after we got married, we had our first son. Garrett was born in the USA when he was 1 year old when we moved to South Africa. While we were in South Africa, within the first year, we met and adopted our second son, Tabo. The stories that stick with me, it's usually of the individuals. It's usually of some of those people that later on through Facebook or something like that, you know, they get in touch with you and said, do you remember me? You led me. You taught in my school. I read your book, and this is what I'm doing with that today. It's been great that through the years we routinely have people contacting us, giving us some of those stories, and that's what keeps us doing it, is the multiplication effect when we see the people that we're investing in invest into more people who invest into more people. As a family, we really wanted to invest something long term, and so as we were moving to South Africa 7 years ago, we decided we're going and we're not coming back until something is there that will outlast us. And so until we feel that that job is complete, until we can look back and say this is what we were supposed to accomplish, we will continue to work in South Africa. نرحب بكريس. هحكي لكم حاجة بسيطة بس بسرعة عن كريس، بعد كده نسمعه وهو بيوعظ. كريس تعليمه عن النعمة من أكتر الحاجات اللي اتعلمت فيها في حياتي، أثر فيا بس بالتعليم. كنت حاسس إنه الراجل ده من أكتر ناس فرقوا معايا، بس إن هو كان بيعلم. ومن الحاجات اللي أنا نفسي قوي نتعلمها فيها إن هو معروف كده وبيقعد يسافر في العالم كله، يشدد الكنايس ويوعظ في الكنايس ويتكلم عن النعمة واللي ربنا بيعمله ويتكلم عن الكتاب. أكتر الحاجات اللي ممكن نتعلمها فيها إن هو بيقول
ان هو زمان ما كانش بيحب قوي كلمه ربنا، كانش بيستمتع قوي بالموضوع ده، لكن بالوقت وهو بيصلي يقول لربنا انا عايز اعرف الكلمه اكتر، بقى اكتر حاجه بيحبها هو ان هو يجي يقعد قدام الكلمه وان هو يدرس الكتاب ويعرف الكتاب. فدي حاجه من الحاجات الكتيره قوي اللي ممكن نتعلمها. فتعالوا نديله كل انتباهنا ونصلي كده جوانا انه يا رب كلمني، عايز اعرف يا رب اللي انت عايز تقوله لنا النهارده. امين. I have no idea what he just said about me. انا ما عنديش اي فكره هادي كان بيقول ايه. Thank you, my friend. شكرا. Good evening, everyone. مساء الخير. It is wonderful to be here with you tonight. دي حاجه حلوه قوي ان انا اكون معاكم موجود النهارده بالليل. I bring greetings from my family and my co-workers in South Africa. جاي بسلم عليكم من عيلتي واصحابي والناس اللي بخدم معاهم في جنوب افريقيا. And also on my journey here, I stopped off and met some co-workers in Uganda. وانا في السكه جاي لكم هنا، وقفت في السكه وعديت على بلد اوغندا. So I have been now following the Nile all the way up until Cairo. فانا كنت قاعد ماشي مع النيل من اوغندا للقاهره. So it is wonderful to be here with you tonight. فدي حاجه حلوه قوي ان انا اكون معاكم النهارده. Tonight I want to talk a little bit about something that makes Christianity unique. النهارده عايز اتكلم معاكم عن حاجه بتخلي المسيحيه حاجه فريده من نوعها. That's something that makes what we believe and what we believe through Jesus very different than others. حاجه بتخلي اللي احنا بنصدق فيه في المسيحيه وفي المسيح مختلف تماما عن كل الاديان التانيه. And this thing that is unique and is different, it is grace. والحاجه المميزه قوي اللي عندنا دي هي النعمه. That God is the only one who offers us grace. ان ربنا الله يسوع هو الوحيد اللي بيدينا النعمه. Most of our human nature says that we must be working really hard and striving to be impressive. طبيعتنا الانسانيه دايما بتقول لنا ان انا لازم اشتغل، لازم اجيب اخري، لازم اجذب انتباه الناس. Which is saying that it's all about us. It's about our works and our efforts. وده معناه ان هو كل حاجه متركزه عليا انا، متركزه على انا هعمل قد ايه واخري اجيب ايه. But Christianity is different. لكن المسيحيه مختلفة. Christianity is the only thing that offers us grace. المسيحيه هي الحاجه الوحيده اللي بتدينا النعمه. And so when we use this word grace, it's going to be helpful if we understand what that means. فحاجه مهمه قوي لو احنا بنتكلم عن النعمه ان احنا نفهم ايه معنى كلمه النعمه دي. And in order to understand what some of the words in the Bible mean, we have to go back to when the Bible was written to understand. وعشان نفهم كلمات كتيره الكتاب بيستخدمها لازم نرجع بالوقت للزمن اللي الكتاب اتكتب فيه. And when the New Testament writers used this word grace, it was not something new that no one knew what it was. ولما كانوا بيكتبوا العهد الجديد وبيتكلموا عن النعمه ده ما كانش مبدأ او حاجه جديده بيتكلموا عنها في الوقت ده. In the first century, when the Bible was written in Greek, the word grace was something that was very familiar. لما في القرن الاول كتبوا الكتاب المقدس والعهد الجديد واتكلموا عن النعمه ده كان مبدأ موجود بالفعل. And it actually had a very simple meaning. وكان معناها معنى بسيط قوي. It simply meant that it was a gift. كان معناها ببساطه انها هديه. And so if someone was celebrating a birthday, they could receive a birthday grace. فلو حد كان بيحتفل بعيد ميلاده كان ممكن يجي له نعمه عيد الميلاد. Who here likes to receive gifts? مين هنا بيحب يجي له هدايا؟ Of course. We all enjoy receiving gifts. كلنا بنحب قوي ان احنا نستقبل هدايا. And so when we speak about grace in the Bible, it simply means that it is a gift. فاحنا لما الكتاب يقول لنا ان احنا بنستقبل نعمه ده معناها ان احنا ببساطه بنستقبل هديه. And then along with that, the Bible will often attach the word free, that it is a free gift that is given to us. وبعد كده لما الكتاب بيتكلم عن النعمه دايما بيحطها مع كلمه تانية انها مجانيه، انها هديه مجانيه. Grace is not something that we deserve. النعمه مش حاجه احنا نستاهلها خالص. It is not something that is earned. هي حاجه احنا مش بنوصل لها. You cannot earn a gift. انت ما ينفعش تستحق هديه. Then it would be wages or a salary. عشان لو انت كنت بتستحقها دي كانك بتاخد اخر الشهر الفلوس اللي ليك. No one says I've been so good I deserve a gift. ما حدش بيقول انا كنت كويس قوي وانا استاهل هديه. It is simply a free thing that someone gives because they want to. لكن هي حاجه مجانيه حد بيديها لك عشان هو عايز يديها لك. So Paul and the other biblical writers, they use this word grace that the people understand. فبولس والكتاب بتوع العهد الجديد كانوا بيتكلموا على كلمه النعمه دي اللي الناس كلها كانت فاهماها.
And it's something that is very familiar in their culture. وهي حاجة كانت مفهومة قوي في الثقافة بتاعتهم. And they use it to talk about what Jesus has done for us. وكانوا بيستخدموها عشان يتكلموا اللي يسوع عمله لينا. And so I would like to look at a few verses tonight. فعايز نبص على شوية آيات فينا مع بعض. If you have your Bibles, لو معاكم كتبكم مقدسة turn to Titus chapter 2. افتحوا معايا تيتوس الإصحاح الثاني. Titus chapter 2. تيتوس الإصحاح الثاني. And as you're going there, I want to show you a little bit of an illustration of grace. واحنا بنفتح عايز اوريكم حاجة تساعدنا نفهم النعمة. So I have brought with me a present, a gift. فأنا وأنا جاي جبت معايا هدية نعمة. And this represents the gift of grace. ودي كأنها بتمثل هدية النعمة. And so if someone gives us a gift, we know that we don't want to just look at someone giving us a gift. We receive it. We take it. ولما حد بيجي يديلك هدية أنت مش بس عايز تبص عليها من بره لكن أنت بتستقبلها وعايز تشوف فيه إيه جواها. And once we take a gift, we would not just place it on the shelf and just look at it from afar. ولما يجي لنا هدية احنا مش بس بنحطها على الكومودينو ونبص عليها من بعيد. We would not just admire how nice it looks. مش هنقول الله دي حلوة قوي. You know, oh, look at that beautiful bag. بص على الشنطة الحلوة دي. It looks so nice. شكلها مزة قوي. We would not call our friends over and say, do you see my gift that is on the shelf? مش هننادي اصحابنا نقول لهم يا جماعة بصوا على الهدية اللي على الكومودينو دي. Isn't it beautiful? بصوا عليها حلوة ازاي. No, when you receive a gift, everyone knows what we do next. كله لما بيجي له هدية عارف ايه الخطوة اللي على طول بعدها. You open it, right? بتفتح الهدية. You want to see what is inside. بتشوف في ايه جوه الهدية دي. And the grace that God has given us, it's a little bit like this gift. والنعمة اللي ربنا اداها لنا زي الهدية دي شوية. That God is stretching out this gift to us. ربنا بيمد الهدية دي لينا. And he's saying, this is available for you. It is free. وبيقول لك دي متاحة ليك، دي مجانية ليك. All you need to do is believe in Jesus. كل اللي انت محتاجة تعمليه عشان تاخدي الهدية دي هو ان انت تصدقي في يسوع. All you need to do is trust that he is who he said he was. كل اللي انت محتاجة تعمليه هو ان انت تثقي فيه. And as soon as we do that, we receive the gift of grace. وكل أول ما بتعمل كده انت بتستقبل هدية النعمة. But we're not going to just put it on the shelf, are we? لكن مش بس هاخدها واحطها جنبي على الكومودينو. We actually want to see what is inside. لكن أنا عايز أشوف فيه إيه جواها. And if you look at the gift, here, Hetty, help me here. If you look at this gift, the grace is a package. It is a container. ولو بصينا على الهدية اللي هنا دي هنبص نشوف إن النعمة دي كأنها علبة. When the Bible tells us that God gives us grace, it's talking about this container that has many other things that are a part of it. لما الكتاب بيقول لنا إن هو في نعمة بيقول إنها علبة وكأن جواها حاجات تانية كتيرة جواها وماشية معاها. It's just the package. هي بس العلبة اللي من بره. So we also need to explore what else is included in the gift of grace. فإحنا محتاجين نستكشف مع بعض إيه اللي معانا جوا النعمة. So if I reach into this, I find that there are some things that are included with grace. فلو أنا فتحت العلبة النعمة دي وببص جواها في إيه هلاقي إن في حاجات ماشية معاها. I reach inside and I see that forgiveness is a part of this gift. هفتح الهدية دي وأشوف إن الغفران جواها. That when I receive grace from God, I also receive His forgiveness. إن أنا لما بستقبل نعمة ربنا أنا برضو بستقبل غفران معاها. If I have grace, I also have forgiveness. لو أنا عندي نعمة أنا عندي غفران. You can't separate the two. ما ينفعش تفصل الاتنين. I can continue to look. وممكن أفضل أبص وألاقي حاجات تانية. And I see that also the same as forgiveness. I know that once I have grace, God's Spirit lives in me. وغير كمان الغفران أنا بشوف إن الروح الله ساكن فيا. That He lives and dwells within me and will help me to live the Christian life. إن هو عايش وساكن جوايا وهيساعدني أعيش الحياة. There are many things that are included in grace. في حاجات كتيرة قوي داخلة جوا علبة النعمة. And tonight we just want to look at one of the many. واللي احنا هنعمله النهارده هو إن احنا هنبص على واحدة من حاجات كتيرة. And so in Titus chapter 2, فتعالوا نرجع لبعض لتيتوس إصحاح الثاني. we're going to see what Paul is saying about the grace of God. هنشوف بولس بيقول إيه على نعمة الله. So we're going to actually read 4 verses. فاحنا هنقرا مع بعض 4 أعداد.
chapter 2, starting in verse 11 through verse 14. إصحاح الثاني من 11 ل 14. For the grace of God has appeared, bringing salvation for all people. لأنه قد ظهرت نعمة الله المخلصة لجميع الناس. Training us to renounce ungodliness and worldly passions, to live self-controlled, upright, and godly lives in the present age. معلمة إيانا أن ننكر الفجور والشهوات العالمية ونعيش بالتعقل والبر والتقوى في العالم الحاضر. Waiting for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. منتظرين الرجاء المبارك وظهور مجد الله العظيم ومخلصنا يسوع المسيح. Who gave himself for us to redeem us from all lawlessness and to purify for himself a people for his own possession who are zealous for good works. الذي بذل نفسه لأجلنا لكي يفدينا من كل إثم ويطهر لنفسه شعبا خاصا غيورا في أعمال حسنة. The very first verse says that the grace of God appeared. أول آية بتقول إن نعمة ربنا ظهرت لينا. When did grace come? إمتى النعمة ظهرت؟ When did it appear on earth? إمتى جت على الأرض؟ This is another way of saying that Jesus appeared. دي كانت طريقة تانية بيقول إن يسوع ظهر لينا. And when he came, he brought salvation. ولما هو جه جاب لنا خلاص. And with that salvation is forgiveness. ومع الخلاص ده فيه غفران. With that salvation is the fact that God's Spirit lives in us. ومع الغفران ده برضو فيه إنه روح الله ساكن فينا. But as he gave us grace, there are many more things that are included in this gift. لكن مع إنه ادانا النعمة في حاجات تانية كتيرة معانا في الهدية دي. And one of those things is spoken about later in this passage. وفي حاجة تانية بيتكلم عنها في القطعة بعدها بشوية. That we can also reach into grace and pull out another gift of our salvation. وإن احنا ممكن نفتح علبة وهدية النعمة دي ونشوف إيه اللي لينا في الخلاص. And it is a word that is mentioned in verse 14. وهي كلمة بيستخدمها في عدد 14. And it says that Jesus wanted to redeem us, that he wanted to give us the gift of redemption. إن هو قال إن هو يفدينا من كل إثم وإن هو اتكلم على هدية الفداء. And this is the same as forgiveness, it is a part of salvation. ودي زي الغفران دي جزء من الخلاص جزء من النعمة. When Jesus gave us this free gift, redemption is a part of that. لما يسوع ادانا الهدية المجانية هدية النعمة ده كان جزء من الهدية دي. So it will be helpful if we also understand a little bit about redemption. فاحنا مهم قوي نفهم الثقافة دي كان معناها ايه كلمة الفداء. Just as the believers understood what the word grace means, they knew what the word redemption was all about. زي ما هما كانوا فاهمين ايه معنى كلمة النعمة دي هو كان ليهم معنى مفهوم كويس قوي ايه هي كلمة الفداء دي. In fact, every single person in the first century would have known what redemption was. كل واحد في القرن الأول ده كان عارف يعني ايه كلمة الفداء. It didn't come from the church, it came from culture, it came from their society. دي ما كانتش كلمة جديدة الكنيسة اخترعتها لكن كانت موجودة في الثقافة والناس كلها عارفاها. And in the first century, redemption came from the world of slavery. وفي القرن الأول كلمة الفداء دي جت من عالم العبيد. When we hear the word slavery in the 21st century, we think things that are very bad. لما احنا بنسمع كلمة العبودية أو عبيد بنفكر في حاجات غريبة شوية. But in the first century, slavery was a normal part of life. لكن في القرن الأول إن واحد يكون عبد ده كان جزء عادي من الحياة. In fact, people would even choose to become slaves so they could have a steady income and they could have a place to live. عادة في الوقت ده كان في ناس كتيرة بتختار إنها تبقى عبيد عشان بيكون بيجي لهم ماهية وفلوس يقدروا يعيشوا بيها. And so the way you would be a slave in the first century is that you would go to a place where masters would bid on how much they would pay you to work for them. فعشان تبقى عبد في الوقت ده كنت بتروح مزاد وفي هناك ناس سياد بيعملوا مزاد عليك وأعلى سعر هو اللي بيشتريك. And then you would work for them usually for 6 years. وبعد كده بتشتغل للسيد الجديد ده لمدة 6 سنين. They would pay you a salary and they would give you a place for your family to live. هيكونوا بيدوك ماهية ويكونوا بيدوك مكان أنت وعيلتك تعيشوا فيه. So this was a normal thing that happened. فدي كانت حاجة عادية هم عايشين فيها. But the word redemption is a small part of what can happen in slavery. لكن كلمة الفداء ده كان جزء صغير قوي من اللي ممكن يكون يحصل لما تكون عبد. That if a master
purchased a slave, and he said, I will pay them the most money. They would expect to serve that master. ان هو لو في سيد جه واشترى عبد، العبد ده متوقع ان هو هيفضل يشتغل للسيد ده ال6 سنين دول. But the master had an ability to redeem them. لكن السيد كان عنده قدرة ان هو يفدي الشخص ده. And so the slave would approach the master expecting to have to work and perform for the next 6 years to earn his salary. فالعبد بيروح للسيد الجديد ده وهو متوقع ان هو هيفضل يشتغل ال6 سنين الجاية دول عشان ياخد الماهية المعينة دي. But the master had the ability to redeem him. لكن السيد بيبقى عنده القدرة ان هو يفدي العبد ده. And he would actually give him what is called a redemption ticket. وكان بيديله كأنها تذكرة اسمها تذكرة الفداء. And this redemption ticket, it actually had 2 words on it. وتذكرة الفداء دي كان بيبقى عليها كلمتين معينين. So he would hand a slave a ticket that said, for freedom. وبيدي العبد ده تذكرة مكتوب عليها عشان الحرية. And that told the slave that the master had bought him out of slavery to set him free. ودي كان معناها ان السيد جه واشترى العبد من العبودية اللي هو فيها ان هو يبقى انسان حر. And so this is the word that the people in the first century would understand. فدي الكلمة اللي الناس في القرن الأول وقت ما الإنجيل العهد الجديد اتكتب كانوا هيفهموها. You might be thinking, but I thought the slave wanted to be a slave so he could earn money and provide a place to live for his family. بس أنا كنت فاكر إن العبد ده هو اللي عايز يبقى عبد، هو اللي عايز ماهية ومكان يعيش فيه هو وعيلته. Would he be disappointed that he was now free and he wasn't getting any money? كان ممكن يكون بيتضايق إن هو دلوقتي ما عندوش مكان يعيش فيه ومش هيجيله فلوس. Well, the reason why everyone knew about redemption is because the slave would be free, but he would still receive the money and he would still have a place to live with the master. لكن لكل حاجة الناس عارفاها عن الفداء ده إن هو بقى حر ومش لازم يشتغل عند العبد ده، لكن كمان هيفضل ياخد فلوس ومكان يعيش فيه. But because he was free, he did not have to do any work. لكن لأنه حر هو مش لازم يشتغل خالص. Would anyone here enjoy having free money and free housing? حد هنا يحب فلوس مجانية وبيت مجاني؟ Of course. It's an incredible gift, right? دي هدية حلوة قوي. But the amazing thing is it goes even further. لكن الأحلى من كده إن هو بيكمل أعمق من كده كمان. When a master redeemed a slave, it was not only for 6 years, it was for life. إن هو لما يجي سيد ويفدي عبد ده ما كانش لمدة 6 سنين، لكن ده كان للأبد، للسنين كلها. A redeemed slave could never become a slave again. العبد المفدي عمره ما يقدر يبقى عبد تاني. So the master was agreeing to pay the salary of the slave and give them a place to live at their house for the rest of their lives. فالسيد لما بيفدي العبد كأنه بيقول له أنت عمرك ما هتشتغل تاني وليك فلوس ثابتة كل شهر وليك مكان تعيش فيه. What an incredible gift. دي بجد هدية حلوة قوي. Are you starting to understand why everyone in the first century knew what this word meant? وكل الناس في القرن الأول كانت عارفة معنى الكلمة دي. Because it was such an amazing gift. عشان دي كانت هدية مهولة. It did not benefit the master in any way to give this gift. السيد ما كانش بيستفاد أي حاجة من إنه يدي الهدية دي. He was giving money and a place at his house and receiving nothing in return. السيد كان بيدي فلوس وبيدي مكان من بيته للناس تيجي تعيش فيه وهو مش بيستفاد أي حاجة خالص. But it gets better. لكن القصة بتتحسن كمان. Because a redeemed slave was considered to be a member of the master's family. لأن العبد المفدي ده كان بيعتبر كمان جزء من عيلة السيد. The idea of redemption and adoption are very similar. قصة الفداء وقصة التبني الاتنين بيمشوا مع بعض. A redeemed slave was adopted into the family and would be treated as a son and a daughter or a daughter. العبد المفدي ده كأنه اتبنوه في العيلة وبقى ابن أو ابنة للسيد. When the master died, his inheritance would be given to his sons and daughters as well as his redeemed slaves. لما السيد بيموت الولاد والبنات بيورثوا والعبيد المفدية بيورثوا معاهم. What an incredible gift. هدية مفيش زيها. And this is how redemption worked in the first century. ودي الطريقة اللي الفداء كان بيشتغل بيها في. So Paul knows about redemption. فبولس كان عارف عن الفداء. And so he says, this is actually what Jesus did for us. وبولس كان بيقول ده اللي يسوع عمله بالظبط لينا. He wants to use this word that is so powerful to explain that Jesus redeemed us
through his grace. وكان بيقول انه نفس كلمه الفداء القويه دي ده اللي يسوع عمله لينا على الصليب ودي هديتنا احنا. So think about this for a moment. ففكر معايا في لحظه. We were slaves to sin. احنا كنا عبيد للخطيه. We could not escape. ما كناش هنقدر نهرب من العبوديه دي. And our master Jesus went in and he bid on us. He said, I want to purchase them. والسيدنا يسوع المسيح راح وقال دخل المزاد قال انا عايز اشتريه. He purchased us with his blood. اشترينا بدمه على الصليب. His very life. بحياته هو. You cannot ask for any more than that. ما فيش حاجه اغلى من دي. But he did not purchase us so that we would become slaves. لكن هو ما اشتراناش عشان احنا نبقى عبيد. He did it so he could set us free. لكن عمل كده عشان يحررنا. So imagine Jesus handing you this ticket that says, I did this for freedom. فتخيلي معايا ان يسوع بيديكي التذكره دي وبيقول لك انا عملت كده عشان الحريه. And Master Jesus invites us to come and live and be a part of his family. والسيد يسوع سيدنا الجديد ده بيقول لك تعالى تكون جزء من عيلتي. The Bible says we are adopted into the family of God. الكتاب بيقول ان هو اتبنانا جوه عيله الله. That we are sons and daughters. ان احنا بنين وبنات. Ephesians tells us we have an inheritance. في افسس بيقول لنا احنا لينا ميراث. And so this very picture of redemption is also a picture of what God did for us. فصورة الفداء دي كانت صورة بالظبط اللي يسوع عمله لينا. Now, redemption did not happen very often in history. وعامة الفداء ما كانش بيحصل كتير في التاريخ. It doesn't make a lot of economic sense to give away money for nothing in return. اقتصاديا ما كانش ليها معنى قوي ان انت تقعد تدفع فلوس طول حياتك ومش هتستفاد حاجة. But we have a few records in history of when it did happen. لكن عندنا شوية قصص في التاريخ كم قصة حصلت فعلا. And as the redeemed slave lives in the master's house, he is free to do whatever he wants. والعبد المفدي لما بيبقى يعيش في بيت السيد ده يقدر يعمل اي حاجة هو عايزها في البيت. But something interesting happens. لكن في حاجة مشيقة حصلت. The redeemed slave begins to serve the master. ان العبد المفدي ده بيبتدي يخدم السيد ده. Not because he's required to. مش عشان هو لازم يعمل كده. But because he is grateful for the gift the master has given him. لكن عشان هو ممتن وشكور قوي للهدية اللي السيد جابها له. That slave might work in the same, that redeemed slave might work in the same fields he would have as a slave, but now he's helping as a son. العبد المفدي يمكن يكمل يعمل نفس الشغل اللي كان هيعمله كعبد، لكن هو بيعمله دلوقتي مش كعبد لكن كابن. What he did for the master didn't change, but why he did it changed completely. اللي هو بيعمله للسيد بتاعه ما اتغيرش، لكن السبب ان هو بيعمله هو ده اللي اتغير. A slave serves because he has to. If he doesn't serve, he can be punished, he can be killed, he can be sent to prison. العبد بيخدم عشان هو لازم يخدم، ولو ما خدمش ممكن يتضرب، ممكن يتعاقب، ممكن يتسجن. A slave wants to be a good slave because he's afraid of the master. العبد عايز يكون عبد كويس عشان هو خايف. But a son or a daughter, لكن الابن او البنت they serve because they love and they're grateful. بيخدموا عشان هم بيحبوا وعشان هم They شكورين. serve because they want to. بيخدموا عشان هم عايزين يخدموا. The motivation changes when you become a slave or a daughter rather than a son or a daughter rather than a slave. السبب ان هم بيخدموا بيتغير، هو بيعمل كده عشان هو ابن مش عشان هو عبد. This is the word that Paul is using in verse 14. دي الكلمة اللي بولس استخدمها في عدد 14. It says that Jesus gave himself to redeem us. وهي بتقول ان يسوع بذل نفسه عشان To يفدينا. take us out of slavery and bring us into relationship, to bring us into his family. عشان يطلعنا من العبودية ويدخلنا لعيلته، يدخلنا جوه علاقة معاه. We can respond with gratitude. كل اللي احنا نقدر نعمله هو ان احنا نكون شكورين. We can respond with love. نقدر نكون بنشكره بمحبة. We can serve Master Jesus because we are so grateful for what he's done, not because we fear that he will punish us. هنكون بنخدم سيدنا يسوع عشان احنا بنحبه مش عشان انا خايف منه. Redemption is included in the gift of grace. الفداء جوه هدية النعمة. That if you are here tonight and you have received salvation, you are redeemed. فلو انت موجود النهارده واستقبلت هدية النعمة دي انت مفدي. God has bought you out of slavery to set you free. ربنا اشتراكي من العبودية عشان تبقي حرة. You are adopted into his family. هو اتبنانا جوه عيلته. You are a son or a daughter. انت ابن وانت بنته. Is this good news? مش دي اخبار حلوة؟ It should be that God has given us this as a gift.
ودي اخبار حلوه عشان هو ادانا الموضوع ده هديه. There are two parts to this gift of grace. وفي حتتين لهديه النعمه دي. One is the events that we receive this gift of grace from God. اول واحده هي الحدث ان انا بستقبل هديه النعمه دي. It's amazing that God gives us this at the beginning of our spiritual lives. واحلى حاجه انه حاجه غريبه ان ربنا بيدينا الهديه دي في بدايه علاقتنا معاه. He doesn't make us work many years as a Christian to earn it. He gives it to us the moment we believe. مش بيقول لنا لازم تشتغل سنين كتيره عشان تاخد الهديه دي، بيديها لك اول ما تصدق. We can have confidence that we have it. واحنا يقدر يكون لينا ثقه ان احنا لينا We can الهديه say, دي. I am saved. اقدر اقول انا مخلص. I am forgiven. انا مغفور لي. I am redeemed. انا مفدي. It is done. خلص قد اكمل. That is the event of grace. دي الحدث بتاع النعمه. That happens in a moment when we believe. وده بيحصل في لحظه اول ما نصدق. But grace also has a journey. لكن النعمه برضو فيها مشوار بنمشيه. That with all of these things that we are given, we have it and we can be confident, but it takes time for us to begin to change and live in light of what God has done. ان احنا بيجي لنا الحاجات دي كلها في اول ما بنصدق في ربنا، لكن بناخد وقت وبنمشي مشوار على بال ما نصدق الحاجات دي ونبتدي نعيشها بجد. We have grace, but it takes time to start living in grace. احنا عندنا نعمه لكن بناخد وقت ان احنا نقدر نعيش في النعمه دي. We've said we are forgiven, but how many know it takes much time for us to live as one who is forgiven? احنا عارفين ان احنا مغفور لنا خطايانا، لكن بياخدنا وقت كتير قوي على بال ما نفهم ان احنا مغفور لنا خطايانا. We are redeemed, but it takes time for us to start living like a son or a daughter and not like a slave. احنا مفديين واحنا اتبنينا جوه عيلته، لكن بناخد وقت كتير قوي على بال ما نفهم ان احنا اولاد الله ومش عبيد بنشتغل عنده. This is the journey of grace. ودي السكه اللي بنمشيها في النعمه. And Paul also speaks about that journey in this passage in Titus. وبولس بيتكلم برضو في القطعه دي عن مشوار النعمه. In verse 11 it says the grace of God has appeared bringing salvation. في عدد 11 بيقول قد ظهرت نعمه الله المخلصه لجميع الناس. That is the event of grace when salvation came. ده الحدث النعمه اللي لما الخلاص جالنا. But look at the next verse. لكن تعالوا نبص في عدد 12. Immediately after we say that we have grace, we have salvation, Paul says that grace is going to train us. It will teach us. بعد ما بيقول ان احنا استقبلنا واخدنا وحصل الحدث ده، بيجي بعديها بولس بيقول ان احنا بنتعلم بنشوفها وبنمشي السكه. Grace is not finished with salvation. النعمه ما خلصتش مع الخلاص. There is an active part in our life that grace will play. لكن احنا لينا دور لازم نكون بنعمله ان احنا نستقبل ونعيش النعمه دي. That grace trains us to walk away from sin. ان النعمه بتعلمنا ازاي نبعد عن الخطيه. Grace teaches us how to live self-controlled and upright lives. النعمه بتعلمنا ازاي نكون بنعيش ببر وتقوى في حياتنا كلها. This is the journey of grace. ودي السكه والمشوار بتاع النعمه. God gave us the gift the moment we believed. ربنا ادانا الهديه دي اللحظه اللي صدقنا فيها. He gave us everything we need. ادانا كل اللي احنا محتاجينه. 2 Peter 1:3 says we have everything we need for life and godliness. ان هو في بطرس الثانيه صح الاول عدد 3 بيقول ان هو قد اعطانا كل شيء محتاجينه للبر والتقوى. It's a part of grace. ده جزء من النعمه. But we can't just receive it and then put it on the shelf. لكن انا ما ينفعش استقبلها واحطها على الرف جنبي. We need to walk with grace. لكن انا محتاج امشي بالنعمه. We need to walk with Jesus, انا محتاج امشي مع يسوع. teaching us, training us how to live the Christian life. وهو بيعلمني وهو بيدربني ازاي اعيش الحياه دي. Most of the authors in the Bible, they did not learn how to live in grace when things were easy. معظم الناس والكتاب في العهد القديم والجديد ما تعلموش ازاي يعيشوا حياه النعمه دي لما الحياه كانت سهله. It's easy to be a Christian when life is good. سهل قوي ان انت تكون مسيحي ومسيحيه لما تكون الحياه حلوه. But when things get difficult, that's when we're really tested. لكن لما الدنيا بتبتدي تصعب دي الوقت اللي بنمتحن فيه And بجد. the people that have wrote about grace in the Bible, they did not do it just in the good times. لكن الناس اللي كتبت عن النعمه دي ما كانوش عايشين النعمه في الاوقات الحلوه بس. Some of our biblical heroes, they learned grace. They learned trusting Jesus in the midst of struggle. الناس اللي كتبت الكتاب واللي سمعت الكتاب اتعلموا النعمه في وسط الصعوبات اللي كانوا عايشينها. Think about David. تعالوا نفتكر داوود. He was a man after God's own heart. كان راجل على حسب قلب ربنا. But he was fleeing for his life and Saul was trying to kill him. لكن كان بيهرب من شاول وشاول قاعد بيحاول يقتله.
You've got Daniel who had to go through the lion's den. عندك قصة دانيال اللي اضطر يعدي في جب الأسود. You have Peter who actually denied Jesus. عندك بطرس اللي هو أنكر المسيح. Yet Jesus restored him. لكن يسوع راح رجعه تاني. And he even gave his life for serving Jesus. وبعد كده بطرس ده ادى حياته عشان يخدم We ربنا. have the story of Job عندنا قصة أيوب who lost everything. اللي خسر كل حاجة في حياته. And even Paul, as he writes these words about grace, Paul understood that grace was really known when you go through difficulty. وحتى بولس وهو بيتكلم عن النعمة كان عارف ان النعمة دي بتختبرها وتعيشها كويس قوي لما تكون بتعدي في الصعوبات. Turn to 2 Corinthians chapter 12. تعالوا نفتح مع بعض كورنثوس الثانية إصحاح 12. This will be the last passage for this evening. دي هتكون آخر قطعة النهاردة. 2 Corinthians chapter 12 speaks about Paul, and he had a thorn in the flesh. He had a difficulty in his life. كورنثوس الثانية 12 بتتكلم على الشوكة اللي كانت في جسد بولس والوقت الصعب اللي كان بيعدي فيه. And in verse 7 of chapter 12, في عدد 7 من إصحاح 12 بيقول he says that this thorn was given to him. It was a messenger of Satan to keep him from being proud. بيقول إن الشوكة في الجسد دي جات له من ملاك الشيطان عشان يحفظه من إن هو يبقى متكبر. It says 3 times I pleaded with the Lord to take this thorn away. وبيقول إنه 3 مرات تضارع مع الرب واتخانق معاه إن هو يشيل الشوكة دي منه. But God did not answer his prayer. لكن ربنا ما استجابش لصلاته. In this case, he did not take away this difficulty. وفي القصة دي ربنا ما شالش الصعوبات. We're not exactly sure what this difficulty was. ما حدش فينا عارف قوي كانت ايه الصعوبات اللي كانت في الوقت ده. Some think it was a sickness. في ناس بتقول انه كان مرض. Some people think it was that he was being persecuted. في ناس بتقول انه كان بيضطهد. But we know that it was bad enough that Paul asked God, please take this away. لكن احنا عارفين انه بولس بكل اللي هو عدى فيه كان بيقول لربنا يا رب من فضلك شيلها مني. And instead of doing that, in verse 9, we see what God's response was. وفي عدد 9 بنشوف ان ربنا ما استجابش لصلاته لكن ربنا قال له ايه؟ Paul says that God told him, my grace is sufficient for you. My power is made perfect in weakness. ربنا جه وقال له تكفيك نعمتي قوتي تكفي ضعفك. Therefore, I will boast all the more of my weakness so the power of Christ may rest upon me. فعشان كده بكل سرور افتخر في ضعفاتي عشان قوة المسيح تيجي عليا. God didn't just take it away. ربنا ما شالش منه الشوكة دي. Many times when we go through difficulty, our desire is, God, just take this away. كتير قوي لما بنعدي في اوقات صعبة بنصلي ونقول لربنا يا رب شيل الحاجات دي مني. Well, we are not in heaven yet. لكن احنا مش في السماء لسه. And so on earth there will be difficult things. فبعض الناس هيكون ليهم حاجات صعبة على الأرض هنا. And so sometimes, yes, God does do a miracle and he takes it away. فكتير قوي ربنا بيعمل معجزات وبيشيل الحاجات دي. But I think like Paul, many other times God says, instead of removing it, I am going to give you grace to face it. لكن في أوقات تانية كتير قوي ربنا بيقول أنا مش هشيلها لكن أنا هديك نعمة وقوة إن أنت تقدر تكمل. That Paul was told, my grace is sufficient for you. ربنا كان بيقول لبولس نعمتي كفاية. This word sufficient means my grace is enough. Sufficient بالإنجليزي هي كفاية إن هو ربنا بيقول له ده كفاية أنت مش محتاج أكتر من كده. That it means it is very specific that I will give you exactly what you need for your situation. وكان بيقول إنها تبقى كفاية بالظبط إنها قد اللي أنت محتاجه بالظبط في الموقف ده. As I think about this grace that God gives us in our life, in the journey. وتعالوا نفكر في النعمة اللي ربنا بيديها لنا في المشوار اللي احنا بنعيشه في حياتنا. It reminds me of something that happened to me in my life. بيفكرني بحاجة أنا عديت فيها في حياتي. When I was younger, I had eye surgery on my eyes. وأنا صغير كنت عملت عملية في عينيا. All my life I wore glasses. حياتي كلها كنت بلبس نظارات. And in the United States, you have the ability that you can get laser surgery to correct your vision. وعندنا في أمريكا تقدر تعمل عملية الليزك اللي هي تصلح عينيك. And so I was going to have the surgery so that I could see properly. فأنا كنت هعمل العملية دي عشان أقدر أشوف كويس. And the way it works is that there is a computer that knows exactly how much to use a laser to reshape your eye so that you have good vision. والطريقة اللي العملية دي بتشتغل بيها إن هو في كمبيوتر عارف كويس قوي عينيك محتاجة قد إيه وهيطلع ليزر قد إيه عشان يصلح
النظر بتاعك. And so when I went in for the surgery, I was a bit nervous. فلما دخلت العمليه دي كنت متوتر وخايف. I mean, they're going to be shooting a laser in my eye. يا جماعه انتوا هيشوطوا ليزر جوه عينيا. So I was, you're a little bit, I hope it's okay, I hope it works, I hope I don't go blind. فانا كنت يا رب انا خايف يا رب ما تعميش. And so I remember I was in the chair and the doctor, he says, okay, all you need to do is you need to look at the light. The laser has a light on it and you just need to stare at the light. فانا فاكر الدكتور وانا قاعد على الكرسي جه قال لي كل اللي انت محتاج تعمله ان انت تبص على النور. بص على النور اللي الليزر جاي منه. And so you're staring at the light and then the laser begins to reshape your eye. فانت قاعد مبرق على النور والليزر ده قاعد بيشكل في عينيك. And so it makes this noise, it goes tee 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 tee. فبيعمل زي ما هو عمل كده الليزر. And so you're hearing this and you realize there is a laser shooting my eye. وبعد كده في الوقت ده بتدرك ان هو في ليزر بيشوط جوه عينيك. And so I think my first eye, I had to look at the light for maybe 20 seconds. فافتكر ان في اول عين فضلت باصص على الليزر ده لمده 20 ثانيه. And that 20 seconds was very long. وال 20 ثانيه يا جماعه دول كانوا طوال قوي. But finally the doctor says, okay, yes, we're finished with this eye. فكان الدكتور جه قال لي خلاص احنا خلصنا العين دي. And so he moves to the next eye. بعد كده راح للعين الثانيه. And this eye was a bit worse, so I needed to stare at the light for 30 seconds. والعين دي كانت اوحش شويه فكان لازم افضل باصص للنور لمده 30 ثانيه. And so he begins. فعمل كده تاني. And I'm staring at the light. وانا قاعد مبرق على النور. And all of a sudden, I realize I just moved my eye. وبعد كده مره واحده لاحظت ان انا حركت عيني. He said, look at the light, and something happened, and I looked away, I looked to the side, and I had a picture of this laser cutting through my face. فاللي حصل انه ان انا الدكتور قال لي بص على الليزر ركز عليه واللي انا اكتشفت ان انا كنت بصيت على الجنب وشفت صوره انه الليزر بيشيل عينيا. And instantly I had so much fear. في اللحظه دي انا كنت مرعوب. And the doctor very calmly said, okay, you just looked away. فالدكتور بكل هدوء وحكمه قال لي And I'm like, I know. قال لي انت بصيت الناحيه الثانيه. قلت له انا عارف. I'm probably blind now. قلت له انا تقريبا اتعميت. And he says, no, it's okay. Just look back at the light. والدكتور قالوا لي ما تقلقش ما تخافش بص على النور. So I calmed down and I began to stare at the light again. فانا هديت تاني وابتديت ابرق على النور تاني. And the laser began to work again. وكان الليزر ابتدى يعمل Thank you. He's very good. Yes. So the laser began to work again because the computer, as soon as I looked away, the computer knew that I looked away and it stopped. والعمليه ما بصيتش عشان الكمبيوتر عرف اللحظه اللي انا بصيت فيها الناحيه الثانيه وراح وقف الليزر. And when I began to look again, it picked up right where it had left off. ولما بصيت تاني ابتدى من اللحظه اللي انا وقفت فيها. That it was set to a program to shape my eye exactly as it was needed. ان هو كانوا مبرمجين الكمبيوتر ده ان هو يشكل عينيا بطريقه معينه بحاجات معينه. When I went for my checkup the next day, this eye that I moved on was better than perfect. وبعد كده لما رحت تاني يوم اكتشفت ان عينيا كانت احسن من الكمال. I could see even better with the eye that I looked away. عينيا اللي كانت باظت شويه بقت تشوف احسن من العين الثانيه. And that story reminds me a little bit of this passage here that Paul is saying that his grace is sufficient. والقصه دي بتفكرني قوي بالقطعه اللي قريناها اللي هي بتقول ان النعمه تكفي. Because one of the ways this word sufficient is described is that it is precision cut. It is cut exactly to the perfect specifications. إن كلمة تكفيك نعمتي تكفيك دي كلمة معناها إنها محددة بطريقة معينة ومشكلة عشان حاجة معينة. That God is telling us that when we ask for His grace, إن ربنا بيقول لنا إن أنت لما تسأل نعمتي He won't just give us ordinary everybody grace. مش هيديك نعمة اللي بيديها لكل الناس نعمة عامة. That He will give us a grace that we specifically need for our specific situation. لكن هيديك نعمة محددة للوقت اللي أنت محتاجه في الوقت ده. That He gave Paul grace he needed to endure the thorn in his flesh. إن هو إدى بولس النعمة المحددة والمشكلة مخصوص عشان يستحمل الشوكة اللي في الجسد. David was given specific grace to endure when Saul was trying to kill him. ربنا ادى لداود نعمة معينة للوقت اللي شاول كان بيجري وراه فيه. Daniel was given grace in the lion's den that he needed. ربنا ادى لدانيال النعمة اللي هو محتاجها في جب الأسود. Peter, a man who actually at one time said, I don't even believe in Jesus, God gave him grace that he needed to be restored.
بطرس اللي هو انكر المسيح وقال انا مش بصدق في الشخص ده، انا ما اعرفوش اصلا، ربنا اداله النعمه اللي رجعته تاني. Because like Paul, when we go through difficult times, we have this grace. لان زي بولس لما احنا بنعدي في الاوقات الصعبه احنا لينا نعمه. And since the Spirit of God himself lives in us, he knows exactly what we need at that moment. وروح الله ساكن فينا وعارف بالظبط اللي انا محتاجه في اللحظه دي. He can give us the precision cut grace. يقدر يدينا النعمه المشكله مخصوص عشاننا. When life is difficult, لما الحياه تكون صعبه، when our finances are bad, لما الاقتصاد يكون بايظ، when we have sickness in our family, لما يكون حد عيان في البيت، when we're wondering if we will ever get a job, ولما احنا نكون بنفكر وانا امتى هخش الجامعه او الشغلانه اللي انا عايزها. God can give us the specific grace we need to endure and face whatever it is we must face. ربنا بيجي ويدينا النعمه المخصوصه عشان نعدي في المواقف. And you know what our job is? عارفين ايه اللي احنا المفروض نعمله؟ Our job is just like my job was when I had laser surgery. والمفروض اللي احنا نعمله في القصه دي زي ما انا وقت عمليه الليزك بتاعت عينيا. Our job is to look at the light. اللي احنا المفروض نعمله هو ان احنا نبص على النور. Our job is to look at Jesus. اللي احنا المفروض نعمله ان احنا نبص على يسوع. Because like that computer knew how to shape my eye, لان زي ما الكمبيوتر كان عارف ازاي يشكل عينيا، Jesus knows the grace that you and I need for whatever we face. يسوع عارف اللي احنا محتاجينه والنعمه اللي احنا محتاجينها عشان نعدي الصعوبات دي. This is a prayer I pray every day. دي الصلاه اللي انا بصليها كل يوم. I pray every day, God, would you give me the grace I need today to do what you want me to do? انا بصلي يا رب اديني النعمه اللي انت محتاجني واللي انا محتاجها عشان اعمل اللي انت عايزني اعمله النهارده. When there's a difficult person in my life, God, would you give me the grace to deal and to love this difficult person? لما يكون في شخص صعب في حياتي بقول له يا رب اديني النعمه ان انا اقدر اتعامل مع الشخص ده واحبه. When someone around us is sick or we're suffering, God, give us the grace to endure and not give up. ولما يكون حد عيان او تعبان ان احنا نكون بنصلي يا رب اديني النعمه ان احنا ما نستسلمش وان احنا نفضل مصدقين. Grace is something that's huge. النعمه حاجه كبيره قوي. We sing about amazing grace. احنا بنغني قد ايه عظيم النعمه اللي And there لينا. are so many things that are a part of grace. لكن هو في حاجات كتيره قوي جوه النعمه. Tonight we just spoke about two things. احنا النهارده اتكلمنا عن حاجتين صغيرين We منهم. spoke about things that are included in the events, the thing that we have that does not change. اتكلمنا عن الحاجات الخفيفه اللي احنا بناخدها في النعمه، في هديه النعمه دي. That when we are Christians, we can be confident that we have grace. It is done. ان احنا كمسيحيين لينا ثقه ونقدر نبقى متاكدين انه قد اكمل، ان لينا نعمه. We need to remind ourselves of this truth. وكتير قوي لازم نكون بنفكر نفسنا بالحقيقه دي. The enemy, he will try to get us to believe that we are not forgiven or we are not sons and daughters. الشيطان هيجي كتير قوي ويكذبنا ويقول لنا انتوا مش اولاد، انتوا مش مغفور لكم. Many times we ourselves, we forget and we doubt. كتير قوي في حياتنا بنشك وبنقلق. We need to remind ourselves about the truth each and every day. لكن احنا لازم نفكر نفسنا بالحقيقه دي كل يوم في حياتنا. We need to preach the gospel to ourselves so that we believe the truth. لازم نعلن الحقيقه دي ونكرزها لانفسنا الاول عشان نقدر نعيش. That the event of grace is finished. ان الحدث بتاع النعمه قد اكمل، خلص. And then we also every day need to remind ourselves that we are on a journey. لكن كل يوم برضو لازم نفكر نفسنا ان احنا في مشوار وسكه. That God has given us everything we need for this journey. ان ربنا ادانا كل حاجه احنا محتاجينها للسكه دي. That He goes with us. We are not alone. ان هو ماشي معانا، ان هو مش بيسيبنا. And that He promises that He will give us exactly the grace we need for whatever we face. وان هو بيوعدنا ان هو هيدينا النعمه المخصوصه المظبوطه. I want to challenge us. وعايز اتحداكم. I want to challenge us to remind ourselves each and every day of the event of grace. عايز اتحداكي كل يوم ان انت تفكري في حدث النعمه. And also remind ourselves that that is not something that we just put aside and we don't think about, but we trust in grace to live. وعايزك تكون بتفكر نفسك ان ده مش حاجه حصلت وتحطها على الرف جنبك، لكن انت بتصدق وتعيشها كل يوم في حياتك. Maybe there's something specific that you're facing tonight. يمكن في حاجه صعبه انت بتعدي فيها النهارده. Something difficult in your life. حاجه صعبه حصلت لك. A sickness. مرض. Maybe it's issues with family or friends. يمكن مشاكل مع الاصحاب، يمكن مشاكل مع العيله. Maybe you're struggling with a certain sin. يمكن انت بتصارع مع خطيه معينه. But God says, my grace is sufficient. لكن ربنا بيجي ويقول ان نعمتي كفايه. So tonight, whatever that is, we can ask God to give us the grace we need to face that. فاحنا النهارده نقدر نسال ربنا يا رب اديني النعمه اللي انا محتاجها.
Even if it's something we will face for years, He can give us the grace to face it for the entire journey. حتى لو حاجه هتقعد معايا سنين هو يقدر يدينا النعمه اللي انا اقدر استحمل بيها السنين الجايه. So I think tonight it would be wonderful if we could pray that we could embrace the truth of grace, but also ask God to give us His sufficient grace. فاللي انا عايز نعمله النهارده ان احنا نكون بنصلي انه نستقبل حدث وهديه النعمه دي، لكن برضو انه نعيش سكه النعمه دي واستقبل نعمه لكل حاجه في حياتي. Amen. امين. The grace of God is good. نعمه ربنا حاجه حلوه قوي. And it's something that should change our lives each and every day. وحاجه المفروض تكون بتغير حياتنا كل يوم. So I think Hedy is going to maybe lead us in a time that we can ask God to give us this grace. فتعالوا نكون بنعدي في وقت واحنا بنسال ربنا اديني نعمه عشان اعيش الوقت الجاي. So I'm going to turn the service over to my friend here. فهو هيكون بيسيب لنا احنا نكمل وقت الصلاه مع بعض. Thank you very much. شكرا كريس. تعالوا في الأول قبل ما نبتدي نستقبل النعمة اللي ربنا عملها مخصوص لينا، نفسي في الأول إنه لو في حد جاي بيقول لربنا رب اللي أنت عملته لينا على الصليب دي حاجة حلوة قوي، أنا مش مصدق اللي أنت عملته ليا، أنا عايز أبقى جزء من العيلة، أنا تعبت من إن أنا عبد، أنا تعبت إن أنا خايف، إن أنا مش شايف إنه الدنيا بايظة، وإن أنا بس بصدق وباجي الكنيسة عشان أنا خايف منك، لكن رب أنا عايز أكون بحبك، نفسي أكون بشجع أي حد عايز ياخد الخطوة دي إنه ادي حياتك لربنا، قول له أنا مصدق، أنا عايز الحاجات اللي ليا في الحدث ده، أنا عايز أكون بعيش حياة النعمة، عايز أكون أعيش ابن، عايز أعيش مفدي، عايز أكون حر، مش عايز أكون عبد الخطية، مش عايز أكون عبد لأي حاجة. فلو أنت دي أول مرة تاخد الخطوة دي، تعالوا كلنا نكون بنصلي للناس بتاخد الخطوة دي، إنه يا رب تعالى أنا بدي لك حياتي، عايز أبقى ابن، مش عايز أبقى عبد. لو انت عملت الحدث ده قبل كده بشجعك برضو افتكر، فكر نفسك بالحدث ده وتعالوا نرنم بعض.
ربنا جاي عايز يأكد لكل واحد فينا هو مين فيه، ان هو مخلص، ان هو لما بيبص عليك مش بيشوف الخطية، مش بيشوف قد ايه انت عبد، لكن بيبص ويشوف ان انت حر. فربنا جاي عايز يكلم كل واحد فينا ان احنا احرار. فنفسي ناخد دقيقة كده، افتح الكلمة، افتح تيتوس 2 اللي احنا قريناها، وشوف ربنا بيقول علينا ايه. بيقول ان انت حر، بيقول ان انت مش عبد للخطية، بيقول ان انت مش عبد ليه، بيقول لك ان انت مش لازم تخاف من يوم القيامة اللي هيجي وان ربنا يحاسبك ويعاقبك. بيقول لك انا بحبك، انا بحبك، وانا عايز احررك من كل حاجه في حياتك، كل العقد، المشاكل اللي انت بتعدي فيها، كل مشاكل اللي بالخطيه. انا عايز اديكي نعمه، انا عايز اديلك نعمه في الحاجات الصعبه اللي انت بتعدي فيها، مشاكل مع العيله، مشاكل مع الاصحاب، مشاكل في المدرسه، ناس تتريق عليك. ربنا جاي بيقول لك انا عايز اديكوا النعمه المخصوصه دي عشانكم. احنا مش بنقول كلام كده وخلاص، لكن ده اللي يسوع قاله على الصليب، ده اللي هو عمله لنا، وده اللي كلمته بتقوله لينا. فتعالوا نتقسم اتنينات، كل اتنين فينا جنب بعض. احنا اتعرفنا على بعض من شويه. قول له انا بعدي في كذا دلوقتي صعب، انا محتاج نعمه في كذا. ممكن تصلي لي وانا اصلي ان انا استقبل نعمه للحاجه اللي انا بعدي فيها ده. ربنا خلقنا جسد، ربنا خلقنا ان احنا نعيش مع بعض. فشارك مع اللي جنبك، قول لها انا بعدي في كذا، انت بتعدي في ايه؟ تعالي نصلي. ربنا عايز يدينا نعمه، ربنا عايز يدينا قوه، مش بيسيبنا كده. كل واحد فينا ليه النعمه يستقبلها النهارده. عايز يقول لنا ان احنا احرار، جاي بيقول لنا ان احنا مش عبيد، مش عبيد للخطيه، مش عبيد ان احنا نبقى خايفين، لكن جاي وعايز يقول لنا ان احنا ابرار. ربنا بيقول لكل واحد فينا انت بار. لما ببص عليك، لما ببص عليكي، انا مش بشوف خطيتك، انا مش بشوف النجاسه اللي انت شايفها، لكن انا بشوف ان انت نظيف. انا بشوف اللي يسوع عمله على الصليب، انا بشوف الثمن اللي انا دفعته. عشان مهما انت حاولت عمرك ما هتعرف تعملها، عمرك ما هتعرفي تعمليها بالاعمال، لكن اللي انا عملته ده كفايه، نعمتي كفايه.
وانا اديتكم كل حاجه انتم محتاجينها. فاحنا بنرنم الترنيمه الجايه دي، مش عايزكم تكونوا بترنموا، عايزكم تكونوا بتسمعوا الترنيمه دي، وربنا بيقول لنا ان انا دعيتكم بالبر، ان انا محضر لكم حاجه اكبر قوي من اللي انتم فاكرينها. انا مش ببص للحاجات المحدوديه بتاعتكم، كان بشوفكم اكبر قوي. فاسمعوا الترنيمه دي، وربنا بيقول لك انا دعوتك بالبر، انت بار، انت ما فاكش خطيه، انا اللي انا عملته على الصليب ده كفايه، انا حررتك. ركزوا في الترنيمه واللي ربنا بيقوله لنا. ربنا جاي بيقول لنا انت ليا، انت ليا، انت جزء من العيله بتاعتي، انت مش واحد بره. لو انت في الكنيسه حاسس ان انت مرفوض، لو انت في المدرسه او في الجامعه حاسس ان الناس مش بتحبك، انا بقول لك انا بحبك وانت جزء من عيلتي. لو في مشاكل في البيت ده مش معناه ان في مشاكل في العيله بتاعتي، انت ليا وانا مش ههدى لحد ما انت كلك تبقى ليا. انا دفعت الثمن على الصليب، انا اشتريتك، انا حررتك، انت مش عبد، انت حر، انت نضيف، انت نضيفه. انا مش شايف الخطايا، انا مش شايف الخطايا دي حاجه ربنا عايز بيقولها، ان انا مش شايف الخطايا اللي انتوا عاملينها، انا بشوفكم بالبر. فنفسي ان احنا خد دقيقه كده مع نفسك، فكر في الحاجات اللي احنا سمعناها في الوعظه، احنا خلاص بنخلص. فكر في الحاجات اللي كريس كان بيحكي لنا عنها في الوعظه، ان احنا مغفور لنا خطايانا، ان احنا ابرار، ان انا حر، ان انا مش لازم اخاف، لكن ان هو ربنا بيشوفني حر. ركز في الكلام ده دقيقه تاني واسمع كده، وكان نخلص مع بعض. تعالوا في اخر الاجتماع واحنا بنخلص انه نقف مع بعض ونسبح الاله اللي عمله لنا على الصليب. انه رب انا بشكرك على الصليب، بشكرك عن الفادي، ان انت فديه اللي بيفديني من كل حاجه، مش بس فادتني على الصليب لكن بتديني نعمه اعيش بيها كل حاجه في حياتي. تعالوا نسبحه ونشكره اللي هو عمله لنا في الاخر.
فادي حياتي يسوع يا من فيك نجاتي تجذبني من عمق الخطايا ترفعني عاليا فأغني يا فادي حياتي يسوع يا من فيك نجاتي تجذبني من عمق الخطايا ترفعني عاليا فأغني أحبك وإن ضاق الزمان سأغني فاديا أوفى صديقي سأعبدك ربي طول الطريق أحبك أحتاجك وإن ضاق بي الزمان سأغني فاديا أوفى صديق سأعبدك ربي طول الطريق رب احنا جايين بنشكرك يا رب على نعمتك يا رب. نشكرك على اللي انت عملته على الصليب. نشكرك انه في نعمة، انه لينا خلاص، ان لينا بر، ان انت بتدعونا اصدقاء، ان انت بتدعونا اولاد مش بتشوفنا عبيد. نشكرك يا رب انه في كل وقت صعب احنا بنعدي فيه دلوقتي، كل وقت صعب احنا نعدي فيه قدام انت هتفضل معانا. ده وعدك ان روحك هو الساكن فينا، هو هيرشدنا وهو هيعزينا، هو مش هيسيبنا، وهتدينا نعمة وهتدينا قوة ان احنا نستقبل الحاجات اللي احنا محتاجينها عشان نعيش يا رب. رب احنا جايين بنقول لك يا رب انه ما نقدرش نعملها لوحدينا، محدش فينا يقدر يعملها لوحده. محتاجين نعمتك يا رب، محتاجين نعمة عشان اكمل المشوار، حتى عشان اكمل معاك انا محتاج النعمة دي يا رب. ادينا قوة يا رب، اديني قوة ونعمة ان انا اقدر اكمل. خليناش نستسلم يا رب، لك احنا جايين قدامك بنقول لك احنا مش عارفين نعملها بطريقتنا، انت اللي لوحدك تقدر تعملها. فادينا قوة يا رب، وزي ما انت في كتابك بتقول نعمة يسوع المسيح تكون معنا الآن وإلى الأبد يا رب، في اسم يسوع. امين امين. عايز اشكركم ان انتوا جيتوا النهارده. عايز افكركم ان لو في اي حد جديد معانا احنا عايزين نتعرف عليكم قوي. بره هتلاقوا كشك، بليز تعالوا عايزين نتعرف عليكم. وافكركم يوم الثلاث في الندوه اللي كارول قالت عليها مع ماهر صمويل، لو نفعك تيجي يوم الفالنتين هتبقى حلو قوي. اشوفكم الجمعه الجايه. شكرا.